يا عين اظل في الدمع وابكي على الغالي، ابكي ترى يا كثر العيون الباكيات، ابكي غياب بدرنا عن سود الليالي، ابكي غياب اللي نور ضروبا مظلمات، ابكي وخلي الدمع يعبر عن احوالي، كمي تاهت تعابير وضاعت الكلمات، راح اللي كان عندي اغلى من عيالي، أغلى عندي من الأهل ومني أنا بالذات، راح لي رب جيال من ورا جيال، راح لي جمع شملنا من بعد الشتات، شيخ انسلوا عنه صفحات المجد والمعالي، كيف أنه سطر من المجد صفحات، ولي عابد زاهد وبالقدر عالي، ينضرب فيه المثل بالكرم والمكرمات، عالم يحفظ كتاب الله الماجد الوالي، محدث ويروي بالسند أحاديث المسندات، إن تبسم كن شمسا والشمس تشرق ذبالي، وإن تكلم يسمع كن العلوم الطيبات، وإن رمت عطفا لقيته أول من يعطف عحالي، فارس هولو على ظهور المصر جات، وان تبعتوه بورع بتتبعوا شي المثال، وان نهجتم منهجه بتستفيدوا من الحياة، كم يقول الناس عنا هو رجال كالجبال، لكن اثبت شيخي عندي من جبال راسيات، كانت رياق الجروح ومنك انترجو صالي، والمدد ما زلت ارجو حتى من بعد ما مات، انت بدالي خياله بسبح به بخيالي، ويرتسم على وجهي بسمة من حلات الذكريات، أذكر بمرة أتيت كيف خبرني وحكالي عن حبيب هو يحبه ويمدح بحلى الصفات، نير عقله وعارف بالحرام وبالحلال، بالعدالة يوصفن وبثقه من الثقات، مدافع عن دعوة أحمد وبدفاعه ما يبالي، في سبيل الله عين من العيون الساهرات، قدمه لانه مقدم ظاهر بين الرجال، بالسماحة والفصاحة كالنجوم اللامعات، يا حسام الدين حنا كلنا مؤيد موالي، نبايعك والعهد منا من العهود السابغات، رايتك بالعز راية والنصر فيها ملالي، والمشاريع العظيمة منبع يخرج دعات، لك غلاظ القلب لانك انت غالي عند غالي، نوعدك ما يخيب ظنك والنوايا صافيات، يا مولانا ثار فينا شوق لايام الخوالي، والحنين الجود راحك والجميل العبارات، عبدلي اطلب رضاك والرضا من راس مالي، والعطا شيمتك عطني من العطايا المجزلات، كنت ربان السفينة وبو عمر ربان تالي، وإن نبقى عالسفينة كانت إحدى التوصيات، والوصايا راح للي من تبعك بجود حالي، ما حجبت الخير عنا والنصايح بينات، بفتخر إني تبيعك باتباعك عز جالي، وانت يلي مبشر لك برؤى المبشرات، كل تبيع لك كوردة في بساتين الجمال، كل تبيع لك كوردة في بساتين الجمال، وكل تبيع لك كشوكة بحلق لعقة بالهات، عادلي بني مريده اقطعوا مالك ومالي، عدلك يزيدك مذلة ذل فوق المذلات، وإن كان يكيدك زيادة مني يا عادل مقالي، بني واحد من أتباعه حبشي وارجو الثبات، أوعدك لزيد منها واحرقك وبصوت عالي، واسمع بآخر قصيدي آخر بيت من الأبيات، راح أقولك إني حبشي ويشهد عمي وخالي، وانت تشهد لي وغيرك يا مكثر الشهادات، أنا حبشي وابن حبشي وابو حبشي واخو حبشي، مع الأحباش لا يوم الممات.